السلام عليكم. وصلنا لابارت 2 دراري. المهم الا غادي نخدموا هاد لا كيسيون بوحدها، حيتاش نورمالمون كنت صورتها مع لي كيسيون الاخرين، مي وقع ليا واحد المشكل في المونتاج، اعتذر. المهم ولكن هي تستاهل اصلا، تستاهل تكون بوحدها. دونك غادي نخدموا هاد لا كيسيون هادو، غادي نردوا البال ديما نشوفوا. دابا دزنا لابارت الثانيه. لابارت الاولى نورمالمون خص تكون ديجا خدمتيها. الا خدمتيها راه ديجا ضمنتي الكونكور ان شاء الله، مع داكشي اللي دوك الاسئله ديال المات اللي قديتي عليهم، راه بخير فهمتي لحد الان. راه بيس. دابا نشوفوا كنشدو كنقراو لابارت، فهمتي؟ ما يخلعكش هادشي هذا. كنشوفوا كنقراو عادي. قالك لو سوليد اس اي سومي à une force verticale permettant d'entretenir un mouvement périodique vertical. Donc دابا زادونا واحد لا فورس اخرى. ما كنا عايشين، كان داك الرسور عايش بيس. عفوا، كان داك الرسور كان بحال هكا، كان مطبقه على سي دي بي، وكانت مطبقه على ديك اف ديال الغوسور اللي كتساوي ناقص دلتا اكس كا، ياك؟ دابا زدناه واحده اخرى اللي هي اف كتساوي اف زيرو كوسينوس اوميغا تي. هاد اف زيرو هادي بيريوديك، فهمتي؟ فيها كوسينوس. دابا شنو غنديرو؟ كيما القاعده ضروري من بعد. المهم شفت السؤال. المهم قال لك ايطابليغ ليكواسيون ديفيرونسيال اون اكس دو تي. هادي اكس دو تي فيها مشكل. دونك عطينا اكس كبيره دو تي، هادي شناهي؟ هي اكس صغيره دو تي بلس اكس او. شوف هادشي هادو هما الحوايج اللي بغيتكم تردوا ليهم البال، حيتاش الا ما شفتيش هادي والا ما بانت لكش والله لا خرجتي التمرين. شي حوايج اللي ضروري خصك ترد ليهم البال. المهم نقراو لا كيسيون. قال لك اسيدي لا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال عفوا établir l'équation différentielle en x de t qui régit le mouvement oscillatoire forcé par le rapport à l'équilibre. واخا قالوا لنا سيدي جبدوا لنا دابا معادله تفاضليه. ديجا جبنا واحد المعادله تفاضليه، ولكن هذيك كانت ملي ما كانتش ديك لا فورس نفس البرانسيپ. كنتمنى انك توقف الفيديو تمشي تخدمها دابا على الله، ياك ما تخرجها، وان شاء الله تخرجها وتلقاها. المهم تنقول لك بلي هذا هو جواب صحيح من دابا. المهم كما ديما كنديروا لو برينسيپ فوندامونتال ديال الثيرموديناميك ديال الديناميك. الا كنتي في شي كونكور ولا شي امتحان اللي تيطلبوا منك الكتابه، ديما غنكتب له سولون لو بروميير لو برينسيپ فوندامونتال دو لا ديناميك. المهم انا غادي ندير هنايا سيغما دي فورس اكستيريور ايغال ا كوا. لا سيغما دي فورس اكستيريور est égal à m x دو بوين. صافي هذه متجهه واخا. المهم دابا شنو غندير؟ غادي نشوف هاد لي فورس اللي مطبقين عليه، غادي نجردهم ديك الجرد القوى وداك الشيء. المهم عندي بي، عندي اف، عندي اف جديده. دونك غادي نكتب اف بلس اف ديال الرسور بلس بي ايغال ام اكس دو بوين، ياك؟ اكس حيتاش عندي كلشي سولون اكس اللي قلت لكم قبيله وردوا البال، راه سولون اكس، كلشي سولون اكس، ما عنديش حتى شي مشكل. هنا غادي تكون عندي اف زيرو كوسينوس ديال اوميغا تي بلس موان، دونك موان ام جي موان دلتا اكس كا دلتا اكس ايكال اكس دو بوين. صافي انا محتاج ام اكس دو بوين. دونك غادي نشوف الرد هاد الجهه الاخرى، نجيب عندها هاد دلتا اكس كا هاد كا دلتا اكس. دونك ام اكس دو بوين زائد كا ام اكس دو بوين زائد كا دلتا اكس ايكال كوا؟ ايكال اف زيرو كوسينوس ديال اوميغا تي موان ام جي. متفقين معايا؟ دابا هنا في واحد سميتو واحد سيتوياسيون مزيانه. نقدر دابا يبان ليا الحل، فهمتي؟ عندي اف 0 سور كا، عندي اف 0 سور ام. دابا مازال ما نقول والو. واخا الا قسمنا على ام غتولي اف 0 سور ام. دونك غادي نقول هادي من النيشان. داكشي علاش نقول لكم خصك تخدم شي شويه ذكي. انت ما عندكش الوقت، انت ما مساليش، فهمتي؟ ما مساليش تبقى دير كاع الخطوات ولا شي حاجه، حيتاش فريمون تيكون وقت قليل وتيكون خاصك تخدم ذكي. دونك عندك ام اكس دو بوين بلس كا اكس موان ال 0 ايكال اف 0 كوسينوس ديال اوميغا تي موان ام جي. واخا دونك ام اكس دو بوين بلس كا اكس موان
KL0 إيكال F0 كوسينوس ديال أوميغا تي موان ام جي. متفقين معايا؟ يلا نزيدو ام اكس دو بوان، غادي نجيبو هادي لهاد الجهة. دونك كا اكس إيكال F0 كوسينوس ديال أوميغا تي موان ام جي بلوس KL0. واش هادشي دابا مازال ما بانت ليا حتى شي حاجة. عندي L0 عندي اكس وهادشي اللي عاطيني هنا حتى حاجة لا علاقة. دونك خصني نبدا نفكر في شي حل. هنا كيطيح هاد داك التغيير المتغير اللي قلت لك، راه قالوا لك هي اكس صغيره بلس اكس او. دونك هي ام اكس دو بوان بلس كا اكس بلس كا اكس او. متفقين معايا ولا لا؟ انا غير عوضت بداك التغيير المتغير اللي كنا درنا قبيله بلس كا ال زيرو ياك. دونك هي ام اكس دو بوان بلس كا اكس ايكال اف زيرو كوسينوس ديال اوميغا تي موان ام جي بلس كا. غادي نرد هادي لهادشي وغادي نعمل، غتعطيك ال زيرو موان اكس او واخا. دونك هنا غادي نقسم على ام اكس دو بوان بلس كا سور ام اكس ايكال اف زيرو سور ام كوسينوس ديال اوميغا تي موان ام جي موان جي بلس كا سور ام ال زيرو موان اكس او. دابا نقدر نحبس هنا، علاش؟ حيتاش بانت ليا هنايا عندي اف زيرو سير ام، حتى وحده فيهما فيها اف زيرو سير ام. دونك غادي نشد ناخد هادي. ولكن الا كنا في شي كونكور ما فيهش هادشي هذا غادي نكملو. دونك عندي واحد الحاجه قلنا كوا عندي ناخد هادي، عندي موان جي بلس كا سور ام ال زيرو موان اكس او ايكال موان جي موان كا سور ام اكس او موان ال زيرو. هادي شناهي؟ هي المعادله في ليكيليبر، هي زيرو. متفقين معايا ولا لا؟ صافي يلا. دونك هادشي في الاخر شنو غيعطينا؟ اكس دو بوان بلس كا سور ام اكس ايكال اف زيرو سور ام كوسينوس ديال اوميغا تي. صافي. المهم كنتمنى انكم تفهموا شنو بغيت نوصل لكم، وان شاء الله بحال هكا تخدموا. يعني بلي تيكون شي سؤال اللي فيه بزاف ديال الخدمه، غادي نشوفوا حتى في السؤال الجاي نفس الحاجه اللي غادي نديرو. يعني كنوصل لواحد المرحله بلا ما نبقى انايا نخدم حتى الاخر ولا شي حاجه. صافي كتوصل لواحد المرحله كيبان لك داكشي الله يجعل البركه. ولكن الا كانت شي حاجه اللي فيها بزاف ديال الخدمه زعما اللي تتحتاج مني انني نوضح المراحل، كنوضح المراحل. كنتمنى انه تكونوا فهمتوها ودوزوا السؤال الاخر دابا ان شاء الله، اولا لا بارتي اللي بقات. بون كوراج.